يسعد اوقاتكم يا غوالي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بالعادة بشرب قهوتي انا وسلفتي ببيتي، هيك ما برتاح غير ببيتي. اليوم فيقتني سلفتي من النوم، قالت لي تعالي القهوة جاهزة وعنا جارتنا كمان. وهون بلشت فقرة الشلي، الشلي على الناس. طبعا أنا من النوع اللي ما بحب أحكي على حدا، بس لساني ما بمون عليه. اسناني بتقص. سمعتوا بنتي شو حكت لي؟ لساني بده قص. عم بمزح معاكم، لا تصدقوا، ترى أنا ما بحكي على حدا. المهم يا صبايا، امبارح قلبت الدنيا على نظارتي اللي بقرا فيها وما لقيتها. هاي بستخدمها للقراءة بس، يعني بدونها ما بقدر شوف. ورحت على السوق بس مشانها، فصلت نظارتين مشان خلي وحدة احتياط. المهم يا صبايا، رجعت على البيت وقعدت رتب هيك بالأغراض. بتعرفوا وين لقيتها؟ لقيتها ملحوشة بين ألعاب أولادي، مع إني ما خليت مكان يعتب علي، ما خطر على بالي تكون ملحوشة بين الألعاب. بعدين مديتها البربيش، وبما إنه بدنا نشطف الدرج قلت لحالي خليني أغسل الباب من برا لأنه كله غبرة. غسلته من جوا ومن برا. هلأ بيقولوا لي المي مو منيحة للخشب، يعني لو مسحته مسح قولتكم بينضف مثل لما تكبوا عليه مي. المهم بعدين تعاوننا على شطف الدرج أنا وجاراتي. بس خلصت يا صبايا فت لكم على المطبخ، ما لقيت قدامي إلا صينية البطاطا. لا كنتي لا تردي على اختك بوران، لأن اللي بتتوحم على حلو بتكون بدها تجيب بنت، ونحن بدنا صبي جميلة. الحمد لله اللي ارتحت من الحبل والوحام. بنتغدى وبنفطر وبناكل على باب الحارة. قال لي جوزي كرهتيني باب الحارة. المهم تغدينا يا صبايا وهيك كان غدانا، بس طلعت صينية بتشهي والله. والحمد لله، الله يديم هالنعمة علينا وعليكم يا رب. بعدين غسلت الفواكه، الله يطعمنا ويطعمكم من ثمار الجنة إن شاء الله، قولوا آمين. هذا العنب الزيني صبايا اسمه، بشهي، أنا كتير بحبه. هذا النوع من الدراء صبايا اسمه كعب الغزال، انتو شو بتسموه عندكم؟ كتير كتير بحبه، بشهي. وبدنا شي برقنا بالصيف. الحمد لله على هالنعمة يا رب، الله يديمها علينا وعليكم. شوفوا لي على هالصحن بتقدم لملوك والله. أول أول يلا وين بلاقيه؟ لاقيه بالدكانة. ايه ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلين خالي، اهلين حبيبي. شو شايف نوري عنا؟ والمسا يا صبايا اجت جارتنا لعنا وكملنا سهرتنا معها. بحب سهرات الصيف أنا، بس ما بحب الصيف، سبحان الله. يعني شو هالتناقض هلأ بتقولوا لي؟ يعني بحب الصيف بس ما يكون في حم كتير مثل موجة الحم اللي كانت. لاحقين على ضبابة، بكرة بدنا نضب الشتوية. وبآخر الليل تخيلوا جوزي طلب مني قهوة، قلت له حدا بيشرب آخر الليل قهوة؟ زعل مني وراح هو عامل لي قهوة وإلي وإله، صراحة أحرجني. وهون بنتي كمان رجعت بالليل عملت ice coffee، وبلشنا سهرة جديدة الله وكيلكم، يعني سهرتنا ما بتنتهي لحتى أذان الفجر. كيف بدها تزبط نومتنا على المدارس ما بعرف. المهم هيك كان يومنا باختصار يا صبايا. بتمنى انه تتابعوني على البرنامج الأصفر، اسمي بكل حساباتي مكتوب على الشاشة، بس ابحثوا عن الاسم بيطلع لكم. تابعوني على الانستا وتابعوني على البرنامج الأصفر وتابعوني على اليوتيوب لتشوفوا يومياتي وتدعموني، دعمكم بيستمر يا غوالي. وبدي اتشكركم كتير كتير على تعليقاتكم الحلوة يلي بتسعدني وبتفرحني، وعن جد لولا تعليقاتكم وتشجيعكم لإلي ما كنت استمريت لهلأ. بحبكم كتير، تضلوا بخير. تعا بيسي، تعا بيسي، تعا كل بيسي، كل بيسي. مو عاجبك البيض؟